الحمد لله، نتيجة مزيانه. كنأكدوا النتيجة اللي دازت في المقابلة الاولى. الحمد لله، اهم شيء هو فوز بفارق ديال الاهداف كبير. كنبغي نشكر اللاعبين ولا الجمهور اللي حضر اليوم عاوتاني بكثافه. كنتمنوا ان شاء الله اننا نزيدوا نحسنوا المستوى ديالنا، نقدموا الاداء اللي يليق بينا واللي يفرح الجماهير المغربيه. كيفاش شفتي الحكاس والعمري الاداء ديالو في الماتش، surtout الدراري ديال البطولة وانتم ولاد البطوله؟ بالعكس، البطولة ولاده وخرجت لاعبين كبار. ماشي ضروري غادي نتكلموا عليهم. بالعكس، ما بانش الفرق بين اللاعبين ديال برا ولا ديال هنايا. بالعكس، الحمد لله، المنتخب كان متكاتف واهم في هادشي هو النتيجه. تكون واعره، عجبنا بزاف على الماتش، les deux matchs عجبنا بزاف. بين الى كون هما باغينا نجيو هنايا وحتى حنايا باغينا نجيو هنا نفرحوا الجمهور ديالنا ان شاء الله. باغينا نفرحوا الجمهور ديالنا في المغرب كامل. donc هذه مزيان، هذا فكرة جينا هنايا ونفرحوا الناس ديال وجدة وهذا. شكرا. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيل بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.